تفكر تجيبها لبرج الحمل هي الورد. معروفة طبعا الناس الرومانسية بتوع برج الحمل دول رومانسيين جدا، عشان كده اول هدية تفكر تجيبها لهم هي الورد. عشان كده هروح اجيب دلوقتي لرغدة بنتي اول حاجة ورد. تعالوا معانا يلا. اقطف لها كام وردة من هنا واقول لها جبت لك وردة اهو خلاص. الورد وجماله. تعالوا بقى نشوف ردة فعلها ايه. تا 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 تا. كنت حاسه وربنا، كنت حاسه كنت حاسه. ايه رايك؟ ايه ده؟ الورد اللي بتحبيه. ايه ده؟ قلبك ايه الحلو لسه ده؟ الهديه لسه صورة. ايه الحلاوه دي يا امي؟ دي الحلاوه دي يا امي. عجبك؟ عارفه كان الحمل كلهم بيحبوا الورد. خدت الورد وما بستنيش. لا ما انا عايزه اشوف الباقي. عارفه الهديه دي ايه؟ ايه؟ حاجه كنت انت عايزه تجيبيها من المكتبه اللي هي قصادنا دي، كان نفسك تجيبيها. كده انت عرفتي. متهزريش الساعه؟ الساعه؟ افتحي. وبتهزري؟ ايه ده؟ ايه ده؟ دي نفس الساعه بجد مش دي اللي انت كنت عايزاها؟ ايه ده؟ دي نفسها بالظبط. ايه رايك بقى؟ شفتي خزنتلك ازاي؟ ايه ده؟ فكرتلك ازاي؟ لا ايه ده؟ ايه رايك؟ عجبتك؟ ميرسي يا هي حبيبتي. أصلاً كانت ربنا عاجباكي. يخليكي، ربنا يخليكي. الله انا كان ربنا نفسي ساعه قوي بالظبط. يلا اتخانقي معايا بالليل بقى. كل سنه وانت طيبه طيب يا حبيبتي. حبيبتي، ربنا يخليكي. الله يخليك.